أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الأولين والآخرين قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون أيها الضالون المكذبون ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم فشاربون شرب الهيم هذا
نزلهم نزلهم هذا نزلهم يوم الدين يوم الدين هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم صدق الله العظيم جزاك الله خير.